يا روحي وحياتي يا بهجة قلبي ونجاتي أنسي في الحاضر والآتي أنسي في الحاضر والآتي يا مدرستي يا مدرستي عقلي فيك أجمل وقتي بين الدرس والألعاب مع أصحابي مع أحبابي يا مدرستي يا مدرستي عقلي فيك أجمل وقتي بين الدرس والألعاب مع أصحابي مع أحبابي يا كتابي أنت عندي روضة فيها الثمار أقطف الأزهار منها باعتناء واستبار يا كتابي أنت عندي روضة فيها ثمار أقطف الأزهار منها باعتناء واستبار يا كتابي أنت عندي روضة فيها ثمار